هذا القفه باش نديرها لداخل parce que هما صغار كي القطوط، بصح انا شريت الكابا شوية كبيره. شرا لي هادي، راه صارف عليا واحد 4000 euros مسكين. شرا لي هذا باش ترقد لداخل. وشرا لي هذا البلاصة باش تقعد تلعب لداخل، مسكر عليها لداخل كي يكونوا الضياف باش ما يمسوها ليش، ما يبعبزوليش بنتي. وشرا لي تاني هذو الحوايج كامل. استنى نبعث لكم، كاين هكا واحد la liste بعثها لي هكا. شوفوا هادو كاع زاد شرا. حاسه ربي يعوضك بزوجك. هي نحبو راجلي il est gentil. انا صغيرة نقول لكم والله غير il est gentil راجلي، قسما بالله بزاف ناس ملاح هايل كاع. مبروك ليك ولبنتك حبيبتي، شكرا. تمام تمام. شوفي بنتي، شوفي شوفي بنتي، شوفي بنتي ما احلاها. شوفي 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 كوتو كوتو، شوفي كوتو كوتو، شوفي شوفي يا بابي يا بابي، شوفي بنتي ما احلاها. يو اني نستناها كنت رعش، كون لقيت درك راها معايا تلعب في الدار. كوتو كوتو كوتو، شكرا حبيبتي. تمام والله ما بغيت والو، بغيت نعيش tranquille برك. واش راح تسميها؟ وقيلة ايضا واسمها ويندي كيوتا. واش سميتيها ويندي؟ ما على باليش، خليني حتى نشوفها. كنت حابة نسميها بيسكوي. انا ما نبغيش الحيوانات، انا ثانية كنت ما نبغيش الحيوانات ونقول الشعر الشعر الشعر، يا خليوني نعيش حياتي، j'en ai marre من الشغل تاع الدار. cute cute. إلين شريتها من la Normandie. Moi, ça me plaît pas. Ah bah ma chérie, toi t'es pas moi. حبيبتي le parfum تاع ما تبيعيش في la Turquie. قطوسة ولا كلبة؟ ما عرفتهاش يا عسل. كلبة كلبة، هذوك الكلاب الصغار ما يكبروش. علاش ما تتبنيش طفلة؟ ما نحبش. سميها بريجيت ماكرون. لا لا يا اختي ما نحبهاش. Un animal est de bien le traiter. Mais oui ماشي انا حنينه. وش بيكي؟ ونقول لك حاجة، كان عندي قط ماشي كي كنت صغيرة، كنت هاي في وسط العشرينات، على بالكي كنت نموت عليه. تعرف شو نموت عليه هذاك القط؟ نموت نموت هاك نترعد عليه. نهار مات الشهر وليت نوزن 30 كيلو. ومن بعد حلفت ما نزيدش نربي الحيوانات. mais درك صاير رجع الحنين. شريت لها les couches حاشاك، ها les tapis وين تطلق روحها. حبيبتي وفرت لها كلش، قالت لي كلبة عايش خير مني. لا لا روحي تعيشي معايا حبيبتي. Il répète les mêmes questions parfois ici. T'as vu Amina؟ شانيل ما نسميش شانيل، هذو الاسماوات ما نسميهمش. Déjà هي في les papiers اسمها روبي، وانا ناس الكل يعيطوا لي روبي، ريبيكا، والناس الكل تعيط لي روبي في الوسط، في الناس اللي تعرفني ويعيطوا لي روبي، روبي بتجيهم سهلة خير من ريبيكا. هاو زوج روبيات، انا روبي وهي روبي. يكثروا الروابة. ريبيكا، اسمي الحقيقي حبيبتي، بصح نقول لك بكل صراحة، عمري ما استعملته في حياتي. طول عمري واسمني مهرة، هذا اسمي الثاني، وعندي زوج اسماوات في بطاقة التعريف. كانوا الناس كل يعيطوا لي مهرة مهرة مهرة. كي دخلت للسوشيال ميديا بغيت نطيح خشينة، ما حبيتش ندير مهرة. انا قلت مهرة اسم تاع العرب وتاع العرب والقبايل. قلت نستعمل اسم شيك، اسم شيك، ريبيكا. بعد الناس كل ولات تعيط لي ريبيكا، والناس اللي تعرفني هكا، صحاباتي وكاع، يعيطوا لي روبي، تجيهم سهله، mais انايا طول عمري مهره. كلبة مولودة ليلة القدر هذه. اي لا لا، زيد عندي تاريخ الميلاد تاعها، صدقيني عندي تاريخ ميلاد تاعها، تاريخ ميلاد تاع باباها ويماها، تاريخ ميلاد تاع جداها وتاع جدها، وتاريخ ميلاد تاع يمات جداها. قسما بالله بعثت لي كاع هاك كواغطهم هكا مسرسبين. C'est des pures races هادو. صليحة تشقلالة، لا لا، شحال نحبها صليحة تشقلالة. Est-ce que t'as des enfants؟ Non. Ça te va bien ce prénom. سميها شيشة، سميها biscuit، gâteau، سميها ليزا ولا لويزا ولا ميسكا. لا لا، علاش نسمي كلبة صالحة تشقلالة؟ ماشي عيب عليكم هذه الهضرة؟ كيفاش خلاص الضمة؟ أوه. لا، ما نحبش اسم مهرة انا، ما نكذبش عليك، نحس روحي عروبية. ملال وعلال. ديانا ليزا، تهضري بالمزابية شوية. Mais بني مزاب كي يهضروا نفهم كلش. سميها بيونا. حرام عليكم ولا غير حرام عليكم، ما نقدرش نعطيها اسم عربي. سميها ليان. On l'attend tous, tu vas avoir une audience. Oui, moi je m'en fous de l'audience, franchement. نقول لك حاجة ma chérie أمينة، والله les réseaux sociaux هذو c'est plus comme avant، ما بقاش عندها طعم، فهمتوا؟ ما بقاش عندها بنة، بقاتش عندها بنة السوشيال ميديا، قولوا الصراحة، بقاتش عندها بنة. أنا j'aime plus les réseaux sociaux. C'est pas que j'aime plus, j'aime toujours, c'est normal. Mais plus comme avant. Donc à la vraie vie, c'est mieux. ما نسميهاش شانيل، نسميها ويندي، نسميها وسيلة. نتخيل روحي عايشة كيف هاكل. حرام عليك. شرات كلبة حبة تسميها، أنا نقول سميها مونيا بن فغول. علاش مسكينة مونيا؟ روفيا تزوجت؟ والله ما على بالي حبيبتي. Ma chatte elle s'appelle لولا. أوه، استغفر الله يا ربي، راح راسي كاع في هذوك الاشياء. قلت لك ma chatte elle s'appelle لولا. بابا، moi ma chatte elle a pas de prénom، واسمها بيبيشا. استغفر الله، اللهم اني صائمه، اللهم اني صائمه، يا ربي يا ربي، وبعد عليا الشواطن من راسي. وي، انا ma chatte اسمها ريبيكوس كنتاكوس. Je t'aime. Viens caresser Lola. Ça y est، نروح نشرب الماء خير. خلاص ça y est, bon. قالت لك انا ma chatte Lola aime le chocolat. Oh fuck. No. Stop. باش تصبر ربيعة يا خي، قتلتني قتلتني، جبت لي ضحك، الله يعطيك العز. Ouh, mon chien s'appelle Marie. عطيتي له اسم الشباب. Ça y est, fou rire activé. الله يحفظه ويستر، امين. انا تخمامي منحرف، انا نخمم غير. انا تخمامي toujours ailleurs. جاو يخدموا لي الصوالح في الحانوت، هذاك الراجل قاعد يقول لي شديه ودخليه، انا درت له هكا دير. والله يا لو كان نقدر نزيد اسم عربي ولا امازيغي قديم، قسما بالله غير نديرها، والله حق النبي محمد. بالعكس، c'est beau تسعديث. علاش؟ Ça veut dire le bonheur, ma chérie. مزهورة تسعديث. الياقوت c'est beau. ضاوية، وعلاش؟ العارم ماشي الشباب صراحة. وقرمية، وش معناتها القرمية؟ زيدي الطاوس اسم شباب. طاوس اسم شباب، جدة اسمها شباب. قولوا لي بعيطيشة. اويلي، ça y est، بطلت نسمي روحي كلبة. نخلة شباب، انا ما نقدرش نسمي روحي نخلة حبيبتي، نقدر نسمي روحي تمرة يعني، بصح بنت تمرة، بصح نسمي روحي انايا نخلة انا قد هاك. Rebecca, j'ai commandé le même lit que toi, mais il livre pas tout de suite. Lequel, ma chérie, le lit؟ هذا انا تاعي il est énorme، كبير السرير تاعي. شوفي، يبدا من ها ذرعي وما يوصلوش دراهم هنا، من هي شوفي il est là-bas حتى bon لا يدي توصل غير لهنا، هذا كاع زياده. السرير تاعي كبير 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 بالبزاف. عندي chambre هذه تاعي كبيره، alors j'ai profité درت فيها الاخر سرير كبير ودرت فيها خزانه، حطيت ال poupon تاعي لهيها ب les tables de nuit هاك كيما راكي تشوفي، table de nuit تاع راجلي هكا برك. حتى الكادر هذا Louis Vuitton فوق راسي، فيه des grandes box Louis Vuitton ودايرينهم cadre la même couleur en plus. هاك شوفي، c'est des vraies grandes box. ها شوفوها، c'est des vraies grandes box لاصقين في ال cadre LV. نحب الدار كي تكون شابة، نحب تكون عندي الراحة تاعي في داري. ما نكذبش عليك، البنات اللي شفاو عليا كي كنت في استوديو هذاك الصغير، شفيتو عليه شحال كان شباب، شفتو عليه شحال كان نظيف. لا راه معلق، راه لاصق في الحيط، ما يطيحش. انا j'ai toujours été comme ça. شوفي، خربه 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 نردها لك un petit paradis. انا j'ai toujours été comme ça، نحب النظافه، نحب داري تكون نظيفه، نحب كلش هكا في بلاصتو. Les machines، صدق او لا تصدق، chaque 2 jours نضرب machine يا اخي، غير انا وراجلي كل يومين. معليش نعاود نجبد دراوات ونغسلهم ونحددهم. بعدك ملي جبت هذاك الحديد تاع la vapeur ما وليتش كاع نتعب. شوفي الدار انايا تكتليني هاكي، خراني قاعده. اروح نديك على غفله لداري تشوفيها. شوفي الله، déjà شوفي في الباب راه معلقين دراوات، يعني غسلتهم اليوم. ها مازالوا ما مشمخين toujours. يا خي راكم جيتو على غيله، ماشي؟ ها شوفي، كلش نظيف، اخزري، كلش كلش، jamais تشوفي الوسخ ولا. ها دايما داري هكا تشعل، jamais عندي الوسخ في الدار. هسنين ديك ال chambre تي normalement يا اخي، هذه ال chambre تكون مزبله، تكون. ها شوفي، كلش كلش في بلاصتو. شوفوا شو وصلني يا ناس، وصلني الماكياج من الكويت تاع نهى نبيل. اني ميتة بالسعادة، انا الجزائرية الاولى اللي بعثت لها. Je suis la première Algérienne اللي بعثت لها نهى نبيل ما الميك اب تاعها. بعثت لي بزاف اشياء، ومن بعد ندير لكم tuto. شوفوا les pochettes تاعها وشحال classe. في عينيك عنواني، تهبل. J'adore, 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 franchement c'est trop beau. بعثت لي des maquillages كيما هاك، بعثت لي هذو. En plus نهى نبيل c'est une grande star، هاكم تعرفوني. على خاطر ما عندكش ذراري وسخولك. هاويلي على ما عنديش ذراري، عندي جانا اكثر من الذراري. عندك حاشاك البلاصة تاع كاع اللي normalement. شوفي، toujours القش تاعي نظيف. هاني غسلت، درت الماشينات اليوم. انا ما نقدرش نقعد في الوسخ، لا استطيع. انا je suis propre، هذه واحد ما يقدر ينحيها لي. Personne peut m'enlever ça، لا في ال corps تاعي لا في المحيط تاعي. Je suis quelqu'un de très propre. النظافة لا استطيع، تقتليني تقتليني، ما نقدرش.